يقول طال عمرك الله هو اللي يكتب الرزق للناس، واللي كتب للناس ما فيه منه. شفي مع الأيام رغبة وهو جاس، ما قلت عن شيء تعدى لو إنه. الناس والأحلام مبنى بلا ساس، ما حد يجي ظنه على كيف ظنه. لا تبعد الهقوة ترى العرق دساس، طبع البشر ما فات راح ونسنه. ودي أسامح لكن القلب حساس، كل الهموم اللي مضت له لفنه. يقول وش ترجي والأغصان يباس، وأقول نفسي ليتها مرجهنه. ليه يبست أغصان الشجر قرب الفاس، أدنى فروع أغصانها لا تحنه. اللي مثل جساس ما صار جساس، ما صار له فرض ولا سن سنة. ودي أجر الصوت وأقول لا بأس، وعمري اللي بين غرب وشنه. اللي خذا من جور الأيام له كأس، لحد يلومه كل ما جر ونه. الفرق ما بين المعادن والألماس، الندرة اللي تفرقه في مغنه. بعض الحصن ما جت على شف الأفراس، ما طاوع الدرب تبيهم وشنه. فصلت من ثوب المعزة لي الباس، قبرت هم في الحنايا تكنه. أعيش في تال العمر رافع الرأس، ولا تحرى من يروف ويحنه. اللي يشوف الفي والناس جلاس، بيدري ان الوقت برد وتنه. واللي سمع صوت المآذن والأجراس، بيعرف ان الفرق نار وجنة. والجملة اللي خطها بين الأقواس، شيء كتب لك ما لحد فيه منه. سلامتك.